عارفك دابا كتقلب على سبرديله قديمه وشورت ما كانش كيجيك وصدق جاك وناوي غدا تمشي لاصال. ولكن بلاتي، واش بغيتي تمشي تريني ولا بغيتي تمشي تولي ميم كيضحكوا عليه الدراري وسط لاصال؟ بزاف منا كياخذ هذا القرار الشجاع باش يبدا لاصال، ولكن الصدمه ديال النهار الاول هي اللي كتخلي 80% يحبسوا في السيمانه الاولى. اليوم غنشرح لك شنو خاصك دير من اللبسه ديال السبرديله حتى ملي تسالي الحصه ديالك في النهار الاول. فقبل ما تخرج من الدار ضروري تدي معاك هادشي في الصاك ديالك. الفوطه صاحبي، الفوطه ماشي بريستيج، راه احترام. ما تخليش العرق ديالك في الماكينه اللي غيجي موراك يخدم فيها. تاني حاجه القرعه ديال الماء، ما تبقاش كل دقيقه غادي للروبيني، حيت انت خاصك تركز في الحصه ديالك ماشي تضيع الوقت وانت غير غادي جاي تجيب الماء. ثالث حاجه اللبسه، لبس شي حاجه مريحه، ماشي ضروري تكون شي ماركه معروفه، ولكن لبس سبرديله ديال السبور وكيطما باش هكذا تكون واجد لاصال. حيت ماشي المهم كيفاش تبان، حيت انت غادي تريني ومركز على الهدف ديالك ماشي على الناس وكيفاش غتبان قدامهم. داكشي علاش نسى اللباس وما تعطيش قيمه كبيره. المهم هو تكون لابس لباس ديال السبور وصافي. حيت باش نكون معاك واقعي، اللباس ديال السبور كيخلي الجسم ديالك يعرف راسو باللي غيدير واحد الحاجه اللي هي السبور. وهنا وصلنا للمرحله اللي غتدخل فيها لاصال، وهنا فين غيبان لك واحد العالم اخر اللي ما كنتيش عارفه من قبل. ولكن ما تخلعش، حيت مع الوقت غتعرف كل شيء. واول حاجه خاصك دير هي ما تقارنش راسك بهم. هذاك اللي كيهز 100 كيلو راه بادي هذه 5 سنين، انت يلاه بادي اليوم. خدم بالقياس وعلى داك الشيء اللي تقدر عليه، وحاول تسول الكوتش تماك باش يوريك شي حاجه ما عرفتيهاش. ما تحشمش، جيت اما حسن تسول وتبان باغي تتعلم، ولا تخدم غلط وتجيبها في راسك، وهذا الشيء اللي ما بغيناش. وما تنساش واحد الحاجه مهمه بزاف، وهي التسخينات. ما تمشيش نيشان للحديد، عطي لراسك 10 دقائق ديال الكارديو باش تسخن العضلات ديالك. جيت في الاول غيكون الجسم ديالك بارد وباقي ما سخونش، والكارديو غيعاونك في اول الحصه باش تفادى الاصابه. فشوف، اول نهار غيكون قاصح، ومن وراء اول حصه غتفيق عضلات كاملين كيضروك، وهذا الشيء شي حاجه عاديه. جيت اول مره العضلات ديالك كيديروا مجهود. شحال من واحد فيكم كيدير 50 ولا 100 تراكسيو في النهار ومع ذلك الصدر ديالو كيبقى هو؟ المشكل ماشي في العدد، المشكل في التكنيك. اليوم غنوريك كيفاش تخدم الصدر ديالك بصح وتجنب الحريق ديال الكتاف. تراكسيو او بوش اب كلشي كيعرفهم، ولكن قليل اللي عارف القوه الحقيقيه ديالهم. هاد التمرين ماشي غير كيزيد عضلات الصدر، هو عباره عن مختبر ديال القوه البدنيه. اليوم غنعطيكم 5 ديال المعلومات غادي تبدل نظرتك لهاد التمرين الكلاسيكي. واش عارف شحال كتهز ديال وزنك ملي كدير تراكسيو عاديه؟ الدراسات كتقول باللي ملي كيكون جسمك مسطح كتهز تقريبا 64% من وزن الجسم ديالك، وإلا حطيتي ركابك في الارض هاد النسبه كتهبط ل 49%. يعني التراكسيو ماشي غير تمرين ساهل، راه بحال الا كتهز بار فيها اكثر من نص وزنك. التغيير في وضعيه اليد كيبدل الهدف. الا ضيقتي يديك راك كتخدم الترايسيبس اكثر، وإلا وسعتي كتركز على الصدر الخارجي. هاد التنوع هو اللي كيخلي العضله ما تولفش وتبقى ديما كتكبر. دابا ملي عرفتي هاد المعلومات، واش غتبقى هامل التمرين ديال التراكسيو؟ هاد التمرين هو السلاح السري ديالك فين ما كنتي. جرب تحدى راسك وشوف شحال تقدر تجيب من وحده صحيحه. وما تنساش لاصال، واحد الحاجه زوينه بزاف غتخليك تحافظ على صحتك وتطور من راسك كل نهار. تخيل معايا غير 30 بوش اب كل صباح ملي تفيق، واش تقدر تبدل لك حياتك وفورمتك. بزاف كيسحاب ليهم خاصك بزاف ديال السوايع في لاصال باش تبان النتيجه، ولكن الحقيقه هي ان الاستمراريه في الحركات البسيطه هي اللي كدير الفرق. اجي نشوفوا شنو غيوقع لجسمك في 30 يوم. في الايام الاولى غتحس بالحريق في كتافك وصدرك، حيت 30 بوشاب غتجيك قاصحه في الاول، وغيبان لك باللي الجسم ديالك باغي يحبس. هاد الوجع هو الاشاره باللي العضله اول مره غدير مجهود، ولكن كمل ولو غير 10 ب10. من بعد 15 يوم غتبدا تلاحظ باللي غتولي دير 30 بوشاب، ولكن ما غتبقاش تحس بالالم اللي كنتي كتحس به من قبل، والجسم ديالك غيبدا يوالف على التمرين وتولي ديروه بسهوله، والصدر ديالك غيبدا يتزاد في الحجم مع الوقت. ملي غتكمل 30 يوم وتوقف قدام المرايه غتلاحظ 3 ديال الحوايج، حيت كتافك غيوليو محلولين والظهر مقاد، وحتى العضلات الصغار في صدرك وكتافك غيوليو قاصحين، وغتكون غلمتي المماطله وربحتي عاده صحيه جديده.
وواحد الحاجه مهمه بزاف باش نختموا الفيديو، وهي 30 بوشاب ما غتردكش بطل العالم، ولكن غتبين ليك باللي القليل المداوم كيدير نتائج واعره بزاف، والجسم ديالك هو الاستثمار الوحيد اللي ما كيخسرش. ايوا شكون غيبدا معنا التحدي؟ وإلا وصلتي حتى لهنا خلي معك لايك الفيديو باش يطلع للناس كتار وكل شي يستافد، وتابونا في القناه وتسناو الفيديو الجاي.